السلام خوت، معكم منتظر. هاد الحالة اللي كاينة هنايا حالة اشكال كيريبو د العجب هذا. الله يدير شي تاويل ديال الخير. دار خارجة على الواجهة كي فاقو معاناة الساكنة. الله يدير شي تاويل ديال الخير. كاين مشاريع في طور التنمية كما كيقولوا هاد الناس. بغينا نعرفوا بقاوش حلول. الله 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 الله، حيد لا دارة طير لي ودن ولا كيتفاك. شاد مول ال grue، مول ال grue ولا مول هذا هو مول ال grue. لا واحد الجيلي خضر بحال كيبيع التفاح، شا قاعد ويفرع بقى سيبت هو تا حيد له ودنه. ان شاء الله يدير شي تاويل ديال الخير. اش كيبان لك مول الحناك في هذا الشيء؟ لا كاع. اش كيبان لك، اش كيبان لك، اش كيبان لك؟ شنو وجهه النظر ديالك انت؟ تيبان لي اخويا هادشي الله اخويا معاهم. عاد. مساكن هاد الناس هادشي راه اخويا بزاف كاع صحاب. لا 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 لا، بقات فينا هاد الشجرة مسكينه هادي. هاد الشجره ريح ريح، هاد الشجرة مساكن، الاشجار ومعاناة معاناة الاشجار، طبيعه.